السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ نتمنى ان هذا الفيديو يلقاكم ان شاء الله بصحه جيده يا ربي. كيف ما كتعرفوا احنا مازلنا في موسم فصل الشتاء وما زلنا تنعانيو من الكحه وكل شيء، مسكين تيكحوا بالوليدات الصغار وما تيبغوش يشربوا لينا الدواء. انا غنشارك معكم طريقه تحضير سيرو طبيعي، المكونات اللي موجوده في كل بيت، والوليدات غادي يزعموا يشربوا لان المذاق ديالو لا باس به كيف ما كنقولوا وحلو. غنحتاجو هاد اللفت اللي كيكون هكا موف، غادي نشدوه نغسلوها مزيان، نعقموها، ناخدو واحد الموس سكين ونحاولوا نخويو القلب ديالها، غادي نزولوه ما محتاجينوش، نخويوها مزيان ونحاولوا ناخدو شي لفته اللي تكون هكا الحجم ديالها كبير ومقعره بحال ما هكا عندها الشبك. غادي نجيبو السكر كلاصي او السكر كلاصي ونعمرو به ديك اللفته، يعني ما نديرو حتى شي حاجه اخرى، نجيبو غير السكر وداكشي اللي هزت لينا، زعما يعني ماشي بشرط نقول لك 2 معالق ولا 3، كيبقى داكشي على حسب الحجم ديال اللفته ديالنا. غناخدو هاد الفيته اللي عمرناها بالسكر كلاصي ونحاولوا نبركوها في واحد السوبيره ولا شي حاجه اللي ما تميلش لينا، حيت غنخليوها تبات، نديرو فيها داك السكر وغنخليوها تبات، نثبتوها في واحد السوبيره حيت هو اللفت داك السكر كلاصي غيذوب لينا وغادا تلوى، ما نخليوهاش تميل، حيت الا مالت لينا غادي داك السيرو اللي حنا كنقلبوا عليه غادي نلقاوه يعني تكفح لينا في شي بلاصه، فهمتي. ونردوا عليها داك الشابو ديالها، نغطيوها وغادي نخليوها ليله كامله، ما ديروها حتى شي حاجه اخرى لا في الثلاجه ولا في والو، غير كيف ما قلت لكم تثبتوها مزيان وخليوها الغد اللي في الصباح ان شاء الله. غادي نمشيو للفيته ديالنا، غادي نحيدو داك الشابو ديالنا وغادي نلقاو داك السكر كلاصي داب وهادشي علاش كنقلبوا حنا. غنلقاو واحد السيرو اللي هو طبيعي وفيه لي زونتيبيوتيك اللي غادي يقدروا ينظفوا لينا الصدر ديالنا وينظفوا دوك الشعب الهوائيه، وحتى الوليدات كيزعموا عليه. ونتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه البنات، ما غاديش تندموا عليها. المريض الله يجيب ليه الشفاء، والبنات ما تستهنوش بالبرد، البرد راه صعيب، الواحد يحاول يشدو في الاول ديالو، واللي شاف الفيديو ما يتهنيش من بصيمه واحد شام، ونتلاقاو في فيديو اخر.